Hello les amis, j'espère que vous allez bien. Oui, je sais que غبرت في يوتيوب ما بقيتش غادا بديك الوتيره اللي كنت بها كنحط فيديوهات بريسك 2 jours 3 jours كنحط شي فيديو. Je sais, oui, عارفه هادشي parfaitement, mais راه وليت عايشه بوحدي et c'est pas facile de gérer بزاف ديال الحوايج وانتم بوحدكم. Vraiment c'est pas facile, c'est vraiment difficile انك دير الميناج طيب تقرا كلشي. Vraiment c'est pas facile. المهم c'est pas ça notre sujet. ندوزو للسوجي ديالنا اللي كتشوفوه من لو تيتر كلشي على لويير. علاش لويير وشنو انا كنقرا في لويير؟ المهم كلشي غادي تلقاوه في هاد لا فيديو هادي. انا كندير هاد لا فيديو تحت الطلب ديالكم، حيت منين حطيت رجلي في لويير كيجيوني دي ميساج كيلكو سوا سور انستغرام ولا في تيك توك اوسي كيقولوا لي واش انتي باقا ما بغيتي تقولي لنا شنو كتقراي، واش انتي باقا ما بغيتي تهضري لنا على لويير. المهم اليوم لقيت الوقت وكندير هاد لا فيديو هادي باش نجاوبكم على كاع. اول كيسيون غادي نبدا بها هي سي كوا لويير. لويير سي لونيفرسيتي انترناسيونال دو رابط ولا الجامعه الدوليه للرباط. هاد الجامعه فيها بزاف ديال الاختصاصات، فيها الدونتير، فيها الاركيتكتور، فيها الانفورماتيك، فيها البيزنس. غابا بيزنس سكول وهي فين كنقرا انا. علاش غابا بيزنس سكول؟ حيت تو سامبلومون الناس اللي ما كيعرفونيش ولا شفتوا هاد لا فيديو باغازار تحت ليكم باغازار، انا درت 2 ans في لويستي ديال مكناس وكنت دايره لا تكنيك ديال لا كومونيكاسيون لا كوميرسياليزاسيون. دوكو كان خاصني نكمل في البيزنس. اصلا هاد الطريق ديال البيزنس كتعجبني بزاف، سورتو ماركتين. كنحماق على شي حاجه ديال الماركتين. ان شاء الله جو فيز مون ماستر في الماركتين. اي شنو كنقرا في الار بي اس؟ ار بي اس سي غابا بيزنس سكول دايره بي جي او. شنو هو عاوتاني بي جي او؟ سي بروغرام غراند ايكول. علاش بي جي او ولا بروغرام غراند ايكول؟ tout simplement pour la raison la plus simple حيت le seul programme il s'est classé le premier d'après Jeune Afrique. هذه لا raison الاولى. ولا raison الثانيه حيت كنقراو كلشي اون انجلي. كنقراو جو بونس 3 ماتيير اللي بالفرنسي: كونطابيليتي، ايكونومي و الدروا. اما تما باقي كلشي انجلي انجلي انجلي. I know I don't have a good level in English. عليها اختاريت هذا البروغرام هذا حيت à force de se forger on devient forgeron. هادشي علاش انا اختاريت هذا البروغرام على ود لونجلي وعلى ود انهم كلاسي Jeune Afrique le premier. Et PGE c'est le seul programme اللي عندنا l'échange obligatoire. ما كاينش لا الا بغيت نمشي ندير ليشونج اوكي، لا ما بغيتش صافي اوكي. سي اوبليغاتوار اوبليغاتوار ماجيسكول اوبليغاتوار. دونك كنقراو 2 ans. ابري في العام الثالث كندوزو ايشونج ضروري. وفي لي زيشونج كاين لا شوسي مونريال، كاين المهم عندهم بزاف ديال لي زيشونج. كاين لا فرانس، المهم كاين تونس. فريمون كاين بزاف ديال لي زيشونج. نتوما فين تقبلتو نتوما فين ارتاحيتو. اي اوسي حيت البي جي او سي ليليت دو ار بي اس. المهم ماي كلاسميتس غادي تعجبهم هاد الهضره، مي سي فري نو سوم ليليت دو ار بي اس. سينو كاينه كاستيون وحده اخرى كي نقدو نانتيغريو لويير. انا بيرسونيلمون جي انتيغري لويير باغ فوا باسريل. جي باسي لو كونكور صراحه من دوز داك الكونكور كنت كنقول محال واش غادي ندوز في لويير. فريمون ما كنتش نهائيا حاطاها في مي بلان حتى صدقات. المهم الكونكور كان فيه فرونسي انجلي و لا لوجيك اي لا كولتور جينيرال. اي فريمون كيخص تكون المهم ماشي تكونوا ميتين عاوتاني ماشي تكونوا واعرين حيت داكشي كيعطيوكم لي باز. في الفرنسي كنت دوز واقيلا شي 26 كيسيون، في لونجلي 60 كيسيون، في لا لوجيك المهم لا لوجيك داكشي ديال لا لوجيك. لا كولتور جينيرال فريمون كيخص تكون عندكم واحد شويه ديال لا كولتور جينيرال حيت باقا عاقله كانوا يحطوا لنا واحد لا كيسيون كنت يلاه كي قريتها وبقات فريش غافي في ما ميموار. علاش بقات غافي اون فيت؟ حيت اليوم عرفت هاد المعلومه هادي لا غد ليه لقيتها في لو كونكور. المعلومه هي شنو سميت العظم اللي كاين في الكتف؟ سكرابولا. المهم هي هاد المعلومه ديوها معاكم، سميتو سكرابولا. وغيمون ملي لقيتها في الكونكور قلت واو البارح عرفت المعلومه واليوم لقيتها في الكونكور. المهم ابري وصلني ان ايميل بلي راني شوي ادميز et j'étais convoquée pour passer l'oral. et l'oral صراحه كل واحد باش دوز l'oral. كاين اللي دوزو فرونسي، كاين اللي دوزو انجلي، كاين اللي دوزو فرونسي انجلي. انا بيرسونيلمون دوزو فرونسي. دوزت l'oral كامل فرونسي. كنت دوزتو بشي 40 مينوت. المهم 40 مينوت. اون فيت نتوما كيبقاو كيسولوكم على داكشي نتوما اللي كتجاوبوهم. يعني الا جبتو معاهم شي هضره راه حتى هما غادي يبقاو يجبدوا معاكم الهضره دابري ديك الهضره اللي قلتو. المهم جو سي با واش فهمتوا هاد الهضره اللي قلت لكم مي فيها شويه ديال التفلسف. اي ابري ما دوزت لوغال كانوا صيفطوا ليا فيليسيتاسيون راكي ادميز مرحبا بك معنا في لويير.
اي فريمون انا كنت كنقول راه محال واش نتهز فيها. راه قلت لكم في الاول راه زعما ما كانش نهائيا في لي بلون ديالي لوير حتى صدقات لوير ما كتمشي فيما مشتاك. اي واحد الحاجه ما تمشيوش غالطين فيها بلي لوير راه ما كتقبلش كلشي. انا بنادم دوز معايا ليكري ما تقبلش حتى بور باسي لوغال، وتقبل عاوتاني بور ليكري ودوز لوغال وما قبلاتوش في لوغال. جي فاي اوبليي اون شوز تري امبورطونط بلي لوير راه كتعطي دي بورس، كتعطي دي بورس ديكسيلونس الناس اللي كيدوزو باغ فوا كنايم، الناس اللي كيكونوا في لي كلاس بريباراتوار كتعطيهم دي بورس ديكسيلونس اي اوسي كتعطيكم دي بورس ديال دي بورس سوسيال. اي هكا غادي نكونوا وصلنا لافان ديال هاد لا فيديو هادي اي جيسبر بيان نكون فتكم بشي حاجه اي جيسبر اوسي نكون جاوبت على كاع لي كيسيون ديالكم. الا كانت شي كيسيون باقا ما مفهوماش باقا غامضه باقي فيها التشاش نيزيتي با ا مو كونتاكتي. انا دون تو لي كا غادي نخلي لكم مي ريزو سوسيو انستغرام اي تيك توك. الا كانت شي حاجه باقا ما مفهوماش ولا شي حاجه نيزيتي با ا مو كونتاكتي في لي ريزو سوسيو في مي ريزو سوسيو. Et je suis là, je serai là plutôt à vous répondre à vos questions et ce sera avec plaisir.